هنا الخرفوري فاش تزير وحس بلا قربوا يشدوه، بدا كيخمم يهرب من الغرب ويقصد الشرق ديال المملكة ويشوف كيفاش يدخل ويهرب للجزائر. وداك الشيء اللي كان، الخنفوري هرب وقدر يوصل لمدينة بركان، لكن غيوصل الخبار الامن باللي كاين تما، والمخزن غادي يزير عليه، وبداو كيشدوا اي واحد كيشبه له حتى وصلوا ليه وحاصروه. وكان على بنت غيصفيها لواحد الضابط، لكن داك الضابط هو اللي غادي يشدو من بعد معاناة طويلة. وهنا الغرب تهنى من الخنفوري بعد عدة سنوات ديال الجرائم، وبسبب الفرحة كاين اللي دار الليلة ديال الشيخات من قوة الفرحة، والخنفوري تحكم بالإعدام ثاني ورماوه في السنترال ديال القنيطرة. كانت هذه قصة خفيفة ظريفة، وأضرب لكم موعدا في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.